جدا جدا جدا. تخصص صديق خلفان القبيسي. تخيلوا صعقة من السماء تضرب عشة الطيور ويحترقن جميع الطيور، يمكن ما يقارب 25 طير أو 30 طير. مو بالمشكلة قروش، والله العظيم إنهن من أثمن الطيور، مشكل ما يتعوضن. يعني بهن طير اسمه الصيرمي يسوى مليونين، ذا طبعا مستحيل يبيع بمليونين. وبهن طير اسمه الوهيبي، وبهن بيورات طيبات مرة، بهن القصيم، وبهن اللي شاركت فيه، وبهن نقي، وبهن طيور طيبة مرة. يعني ما تدفع فلوس وتلقى مثلهن، أتحداك لازم تدخل تجارب. بنزل لكم فيديو للمقطع شلون نزلت الصاعقة على نفس عشة الطيور.